منين جيتنا خويا؟ من عنابه خويا. واش دخلت اليوم؟ مرسيدس كلاسيك. واش راك سامع فيها؟ والله ما ساموني السوق هذا ما سامونيش. البيضة السمانه اللي فاتت عطاوني 650. وهذه اليوم قدا طالب فيها ان شاء الله؟ ضبط فيها 700 على ربي. نعطيك هو شاري انا زيد الريقلوه. اليوم السوق في سطيف كيفاش راك تشوف فيه؟ والله ماهوش يعني ماهوش كيما مالف السوق اليوم سطيف. من العشوه الله اعلم.